Ez bangekê dikim ji dinyayê re, ji cîhanê re, bo mafê mirova hebe îro dengê xwe bikin. Îro zarokê me, kal û pîrê me di bin tang û top û teyarê Tirka de ne. Gerek mafê mirova dengê xwe bike, dev ji silta xwe berdin, silta we bûye dolar û pera. Bes gerek miletê bindest alî bindesta bike. إن شاء الله احنا اللي راح نطلع بالاخير فايزين والربحانين بهالحرب هاي، الحرب الظالمة العثمانية على شعب روج آوا كاملة من سريان وكرد وعرب كلهم. انه هاي اطماع عثمانية، ليه؟ مو اطماع انه هاي هذا كردي او هذا شيء، اطماع عثمانية علينا. بده ياخذ الجزيرة السورية من العراق لايران لا شيء، كلياتها بده ياخذها له، يرجع علينا عهد العثماني، وهاي بعيد عنه. لا نقبل بهالاحتلال اللي كان من مئات السنين على كل الشعوب المنطقة، واليوم اجت في شكل آخر الدولة العثمانية تحكم هالمنطقة. لا نقبل نحن كمكونات سريان وأكراد وعرب وإزيديين وشيشان، نحن اليوم ما نقبل اللي دفعنا هالقد دم وتجي دولة من الدول تجي تتخطى حدودها وتفوت الدولة السورية. نحن السوريين قبل ما نكون أي مكون، نحن في هالبلد بدنا ندافع عن بلدنا. Tiştê ez fêm dikim, Umem el-Muttehidê û hiqûq el-însan bi zalima re ne li ser mezlûma. Ew kesê ku dibêjin em heqê mezlûma diparêzin, îro ne rast dibêjin. Ji dewletê mezin bigire heta dewletê biçûk.